السلام عليكم اخواتي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كتشوفوا هذا الفيديو وانتم بخير وعلى خير وفي اتم الصحة والعافية. نبداو الفيديو ديال اليوم بالصلاة والسلام على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. نبداو في الفيديو اليوم. ما غاديش ندير لكم شي روتين اللي تحفيزي او لا شي روتين ديال التنظيف. الفيديو ديال اليوم غادي يكون مختلف، قصير، غادي تعرفوا عليا شنو كنخدم، شنو هي الصناعة ديالي، وغنديكم معايا، غتمشيو معايا كاملين. اول حاجة نط مع الصباح، لقيت واحد ال cliente مصونيه عليا، بغاتني اليوم نجي نحني ليها. صافي فتلفت حيت ما علمتنيش على اتساع. اول حاجة بديت بها هي حيدت عليا هاد المعينات ديال الفطور، هما الاولين هكا باش نعرف كيفاش نشقى في الكوزينة. صافي خرجت تقديت، جبت غير اللوبيا هي اللي جاتني على بالي غتجيني ساهله، حيتاش كانت هنايا تبارك الله كانت الوحدة ديال النهار، ما فقناش بكري، كانت هذه الوحدة. صافي والسيدة بغات تحني مع الثلاثة، ما عطاتنيش وقت كثير، داكشي علاش انا غادي ندير غير اللوبيا هكا، اللوبيا اليابسة غادي نديرها يعني هي اللي جاتني سهلة وهي اللي كياكلوا زعما الدراري، ياكلوها وليداتي، ما كيعتمدوش عليا. عندي الحوت وقلت نديرو ليهم، ولكن خاصني ضروري نكون انا ضروري باش نوكلهم ونقي ليهم، راكم عارفين. صافي بما ان اللوبيا ما كانتش عندي فازقه، فانا درت لها الطريقة هذه. هاد الطريقة زوينة، اعتمدوها هكا لا كنتو زربانين ولا ما كنتوش عوالين ديروها. تنشد اللوبيا كندير عليها الماء طايب في الترموس وكنسد نص ساعة بالضبط. صافي كتكون رقدات بحال اللي تقولوا مرقدينها ليلة كاملة. صافي انا درتها هنا في الكوكوت، حكيت عليها واحد المطيشات، الثومه، قزبور، العطريه، صافي وغادي ندير عليها الزويته وغادي نردها تشحر شوية، ومن بعد غادي نبللها ونسد عليها الكوكوت. واحد الحاجة البنات غادي نقول لكم في هذا الفيديو، غادي نقول شكرا بزاف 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 للبنات اللي التحقوا بيا بزاف. الحمد لله هاد السيمانة هادي بالنسبة لي انا هو ماشي شي عدد كبير، ولكن بالنسبة لي انا عدد اللي كيعني ليا بزاف د الحوايج. يعني التحقوا بيا اكثر من 60 مشتركة في هاد السيمانة، اللهم لك الحمد ولك الشكر. كنوجه لهم واحد التحية كبيرة بزاف، كنقول لهم شكرا بزاف على الثقة ديالكم وعجبتكم القناة ديالي. ان شاء الله ما نكون عند حسن الظن ديالكم. بزاف البنات دخلوا عندي خلاو لي تعاليق زوينة، كنقول لكم شكرا بزاف، لهلا يخطيكم. هكا تزيدوا تحفزوني باش نحط لكم فيديوهات ولو يكونوا غير فيديوهات قصار. شكرا لكم بزاف ولهلا يخطيكم. انا هنايا دزت كملت المقديه بالغسيل، تنصبت هكا اللوبيا درتها كطيب، عاد دزت كملت المقديه، ما تقديتش بزاف، عرفتوا واحد الغلا كاين الله يجيب السلامة، واحد الغلا راه خرجت تقديت غير من الخضار هكا اللي عندنا في الاقامة، صراحة كيغلي بزاف وكاين الغلا. ايوا جبت غير شوية شوية من الحاجة، هادشي اللي كاين اللهم ادمها نعمه وحفظها من الزوال. زعما هاد الغلا هذا ما عرفناش فين غاديين به، الله يجيب السلامة وصافي، هادشي اللي كاين. صافي هنايا غادي نقطع لهم ال dessert، غادي نخلي لهم واجد. اللوبيا راها كطيب، صافي غادي نتسناها حتى طيب وعاد غادي نخرج. ما تغديتش انا اليوم معاهم، كنت صافي كليت غير هاد شوية، واحد شوية ديال هاد المنون، شوية العنب، صافي هو يسدني. مشيت بلا غدا وخليت لهم هما الغدا طايب، ما شاركتوش معكم فاش طاب حيتاش كنت خرجت. صافي كاين باباهم هكا غادي يحط لهم الغدا يتغداو وياهم. انا هنا دزت نوريكم الكسيوه ديالي اللي غادي نمشي بها، كي جاتكم؟ كي جاتك اختي؟ صافي انا هنا وريتكم الكسيوه ديالي وغادي نبدا نجمع. درت في ال sac ديالي الحنة، الليغات والبرا الدوليو، وهاد la trousse هادي فيها البراوات الاخرين والبسطام ديالي. صافي انا هنا تنوريكم الكسيوه ديالي كيفاش جات. هاد ال sac صراحة كيجيني زوين وعملي هكا الخدمة. الا كانت عندي شي سيده قريبه، الا كان عندي شي سيده بعيدة فاكيد كنهز واحد ال sac اخر تيكون هكا محلق وصافي. انا هنا راني وصلت عند السيدة، بديت كنخلط في الحنة. الصراحة كان الحال سخون، عرفتي وصلت هذيك العباءة راه هزيت لها يديها حيت صافي وصلت كنموت بالصهد. ايوا صافي هنا كان هذا هو الحنة اللي دارت، جاها النقيش زوين تبارك الله. وهاد السيدة راه cliente ديالي الله يعمرها دار، طلعت ليها الحنة غزاله واللون جاها فنيون حمر، باقي ما خرجتش من عندها تبارك الله ما شاء الله، طلعت ليها زوينة. تتخليو ليا الراي ديالكم في les commentaires كيف جاكم الفيديو ديال اليوم وكيف جاتكم النقيشه اللي درت للسيدة. وشكرا وبسلامه الى وصلتوا حتى لهنا. وتفرجتوا في الفيديو كامل وصلتوا حتى لهنا، خليوا لي واحد ال commentaire وخليوا لي واحد ال like هكا باش تزيدوا تشجعوني. شكرا بزاف على المتابعه، الى اللقاء.